السلام عليكم ورحمة الله. هرمون الغدة الدرقية من الهرمونات الحارقة لدهون الجسم، وإذا كان هناك خلل أو كسل في الغدة الدرقية فهذا الشيء راح يمنع بشكل كبير من نزول الوزن وحرق الدهون. الغدة الدرقية هي أحد الهرمونات المهمة اللي تساعد بتنظيم وظائف عديدة للجسم. موقعها في قاعدة الرقبة وتكون على شكل الفراشة مثل هذا الشكل. فهذه الغدة المهمة تفرز هرمون جدا مهم اللي هو هرمون الثايروكسين. هذا الهرمون مهم جدا لعملية الإصلاح الخلوي وعملية الأيض. فإذا صار هناك كسل وخمول في وظيفة الغدة الدرقية راح يأثر بشكل كبير على عملية الإصلاح الخلوي. فالأشخاص اللي عندهم كسل في وظيفة الغدة الدرقية يلاحظوا مشكلة في الأنسجة البروتينية مثل تساقط الشعر وتكسر الأظافر. أيضا راح يتأثر بشكل كبير عملية الأيض، فإذا تأثر معدل الأيض هذا الشيء راح يزيد من الوزن. وإذا قرر الشخص الالتزام بنظام غذائي هدفه نزول الوزن راح يكون هناك صعوبة شديدة بنزول الوزن. والنساء أكثر عرضة للإصابة بكسل الغدة الدرقية من الرجال، فالنساء معرضات أكثر للإصابة بكسل الغدة الدرقية 10 مرات أكثر من الرجال. هذا الشيء متعلق بالهرمونات الأنثوية وراح نذكر هذه العلاقة بفيديو منفصل. ولكن بهذا الفيديو لازم نعرف نقطة جدا مهمة، إنه 90% من أسباب كسل خمول الغدة الدرقية إنه يكون سببها مناعي، وتكون على شكل مرض الهاشيموتوز المعروف بكسل الغدة الدرقية. وهذا مرض ذاتي المناعة، أي يعني الخلايا المناعية تستهدف أنسجة الغدة الدرقية وتدمر أنسجة الغدة الدرقية، فبالتالي راح يكون هناك قصور بوظيفة الغدة. وهناك علاقة جدا قوية بين الجهاز الهضمي وبالتحديد الأمعاء مع الغدة الدرقية. فإذا كانت الأمعاء في بيئة غير صحية التهابية هذا الشيء راح يأثر بشكل كبير على وظيفة الغدة الدرقية، لأنه مناعة الجسم تبدأ من الجهاز الهضمي. إذا كان الجهاز الهضمي في حالة غير صحية راح تأثر بشكل كبير على وظيفة الغدة. مثلا إذا كان الشخص يتناول جلوتين القمح الموجودة بالخبز والمعجنات، أو كان يتناول أكلات ترفع من التهابات الجهاز الهضمي مثل السكريات، الحلويات، السكر الأبيض المكرر والزيوت النباتية المعالجة، هذه كلها ترفع من التهابات الجسم. أو إذا كان هناك خلل بتوازن بكتيريا الأمعاء الصديقة، فهذه كلها راح تأثر بشكل كبير على إنه الجهاز الهضمي يكون في حالة غير صحية. وزيادة الالتهابات على مستوى الجهاز الهضمي راح ترسل مؤشرات التهابية راح تنتقل عبر مجرى الدم إلى أنسجة الغدة الدرقية وراح تدمر أنسجتها. فعشان كذا من المهم جدا عشان تتخلص من أعراض كسل الغدة الدرقية اللي عليك تسويه إنك تسترجع صحة الأمعاء. هذه طريقة جدا مهمة، وكثير من الأشخاص عندما استرجعوا من صحة الأمعاء تحسن بشكل كبير من وظيفة الغدة الدرقية. فحاول قدر الإمكان أنك تمتنع عن تناول الأكلات التي تؤثر على صحة القولون مثل الجلوتين اللي هو بروتين القمح الموجودة بالخبز والمعجنات. أيضا امتنع تماما عن الأكلات الالتهابية مثل السكر، الزيوت النباتية المعالجة، وحافظ بشكل كبير على بكتيريا الأمعاء عن طريق تناول الأطعمة المخمرة مثل مخمر الملفوف أو مخمر الأجبان. فهذه كلها عوامل راح تساعد على استرجاع صحة الأمعاء، فبالتالي تقليل أعراض كسل الغدة الدرقية واسترجاع وظيفتها. أيضا الصيام من الأدوات الفعالة جدا اللي تساعد على استرجاع وظيفة الأمعاء. وفكرة الصيام إنك راح تعطي الفرصة لعملية إصلاح جدار الأمعاء، فبالتالي راح تقل بشكل كبير من التهابات الأمعاء. هذا الشيء راح يساعد بشكل كبير على استرجاع وظيفة الغدة الدرقية. ولكن احرص انك ما تبالغ بعدد صيام عالية جدا وفترات
طويلة. هذا الشيء راح يسبب عجز بالسعرات الحرارية، وعجز السعرات الحرارية راح يأثر بشكل كبير على وظيفة الغدة الدرقية. وهناك بعض الأنواع من الأكلات اللي يجب على الأشخاص اللي عندهم كسل وخمول بالغدة الدرقية إنهم يتجنبوها قدر الإمكان، مثل منتجات الصويا، مثل زيت الصويا، حليب الصويا. حاول تمتنع عن أي منتجات تحتوي على الصويا لأنها تأثر على وظيفة الغدة الدرقية. أيضا حاول تقليل من تناول الخضروات الصليبية مثل البروكلي، القرنبيط، السبانخ، الملفوف، وحاول أنك تتناولها مطبوخة، فهذا الشيء راح يقلل التأثير على وظيفة الغدة. أيضا حاول أنك تمتنع عن تناول الدخن والقهوة، فهذه كلها من الأكلات اللي قد تؤثر على وظيفة الغدة الدرقية. طب إيش الأكلات اللي ينصح بها للأشخاص اللي عندهم كسل بخمول الغدة الدرقية؟ أهمها تناول البيض، فالبيض من الأغذية الغنية بالسيلينيوم، وهذا المعدن مهم جدا للحفاظ واسترجاع وظيفة الغدة الدرقية. أيضا من الأكلات اللي تساعد على استرجاع وظيفتها اللي هو اللحوم، فاللحوم من الأغذية ومن المصادر الغنية بمعدن الزنك اللي أيضا يساعد على استرجاع وظيفة الغدة الدرقية. أيضا ممكن إضافة الدهون الطبيعية الصحية مع نظامك الغذائي، فأبدا ما راح تأثر على وظيفة الغدة الدرقية. هذا غير إنها راح ترفع من السعرات الحرارية اللي تساعدك بإذن الله على الحفاظ على وظيفة الغدة الدرقية. وإذا كنت ملتزم بنظام غذائي يسمح لك بتناول النشويات الصحية، فاحرص على تناول النشويات الخالية من الجلوتين ومنخفضة السكريات مثل الأرز الأسمر والكينوا، فهذه كلها من النشويات المناسبة جدا لمريض خمول الغدة الدرقية. بكذا نكون انتهينا من هذا الفيديو، فإذا عجبك الموضوع أتمنى الضغط على زر الإعجاب، وإذا ما كنت مشترك بالقناة فيسعدني ويشرفني الاشتراك بهذه القناة، لأنه بهذه القناة نهتم أكثر بالمواضيع التي تهم خسارة الدهون واسترجاع الصحة. ويعطيكم ألف عافية.